حالياً أقرأ كتاب كيف يصبح طفلك قارئاً. تألف من 3 فصول. الأول عن تعليم الأطفال الكلمات الطيبة وأهمية اللغة عند الأطفال، لأن الطفل لازم يتعلم لغة الحوار، ولغة الحوار تتأتى من القراءة. فكيف أنت تنمي اللغة والحوار عند الأطفال. الفصل الثاني يتكلم عن حاجة الأطفال إلى القراءة، ومن أي سنة ممكن تبدأ تعلم أطفالك القراءة، وكذلك عن طرائق القراءة وأنواعها المختلفة. اسمي فاطمة سيف دعيفة الهيري. حالياً أقرأ كتاب If I Stay. الكتاب قصة خيالية عن بنت وحياتها وكيف تغيرت حياتها من عقب ما أهلها توفوا. أنا أحب أقرأ باللغة العربية والإنجليزية، لكن أكثر شيء أقرأ بالإنجليزي. أحب أحضر معارض الكتب وأحب أبدل كتب ويا ربيعاتي بعد، عشان نقدر نقرأ كتب مختلفة وروايات مختلفة وكل واحدة قصتها غير. وعن كيف كان قبل، يعني الأيام القديمة، والحين كيف كانت، يعني كيف الناس اخترعوا كيفات وليد. وعن يعني ولد يصير كامب، ويعني سووا قصة عن ولد يصير كامب، وإن في بيت يزيغ وفي رجال ياكلهم ولا شيء، بس آخر شيء طلع إن أبوه كان يصير هالكامب قبل 30 سنة. أنا حريصة على أن مكتبتي تحتوي على كتب متنوعة، وفيها كتب باللغة العربية وكتب باللغة الإنجليزية. حالياً تقريباً فيها ما يقارب 200 كتاب. هي نسبياً مكتبة صغيرة، لكن احنا سنوياً نجرد الكتب اللي قرأناها اللي تكون قديمة، ونتبرع فيها للمهرجان الكتاب المستعمل اللي هي المسؤولة الجهة عنه مدينة الشارقة للخدمات الإنسانية. فنحرص على أن مثل ما احنا استفدنا أيضاً الآخرين يستفيدون من خلال هذا المهرجان. وأحرص على أن المكتبة تحتوي على كتب متميزة مثل كتب سمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، كتاب رؤيتي، عشان العيال يستفيدون من المعلومات المتميزة لهذا الكتاب. أشكر شيوخنا الشكر الجزيل على كل هذه المبادرات القيمة التي تساهم في تعزيز مهارة القراءة لدى المجتمع.